أنا هناك الآن أتصفح سيرتي في رمل الوادي وأسرق أغنيات الرعاة. أنا هناك حافلا بهدير السيول الجافة، أحمل جسدي مثل أم تحمل طفلها إلى الماء فتحممه، أحمله غصنا من شجر الأراك لأغوي غزالا شاردا. أنا هناك يتدفق ولعي كأنه ظل بارد في هاجرة صيفية، هناك يستكين الغزال ويغمض جفنيه. أنا هناك الآن، لا سيرتي اكتملت ولا الغزال آنسني. أغرق في عين الكلام، تغرق الساعات معي، تغرق أرواح من سافروا في وحدتهم مشائين منكسي رؤوسهم، تغرق أصوات النسور التي تترقب وجبتها، أراها على القمم وقد غرقت في الانتظار. يغرق الطين في يد الخالق، يتشكل طينا جديدا ليغرق مرة أخرى في بحيرة آسنة. تغرق الأمكنة في نسيان طارقيها، يغرق القلب في من يحب. أغرق وعين الكلام بلا قعر، بلا صفصافة على ضفافها تحمل المعاني لعشاق الليل الذين غرقوا في علاقاتهم مع النجوم البعيدة. تغرق السماء من فوقي بدموع كائنات منقرضة، والهواء يغرق في هوائه، والماء في مائه، وعين الكلام تتسع ليغرق فيها الكلام، والكلام يركض في غرقه حتى الأعماق السحيقة. أغرق في عين الكلام، لا الحرف ينقذني الآن، ولا النقاط التي تبعثرت ستكون لي سلما. أغرق فلا يدركني صمت ولا يحتويني قرار. أيها الغاضب من اتساع الحقول، من عواء الزمن بالقرب من خطاك، من تساقط شجرة البيت ورقة ورقة، من خذلاناتك وهي تتحول إلى كائنات تستجدي في الطرقات، من الأيادي التي كفت والأبواب التي أغلقت، أيها الغاضب من جذوة الحب وهي تنطفئ في قلبه، هب دمك للينابيع واترك أغنياتك للفراشات والعاشقات الخائبات. اهدأ قليلاً ريثما تمر القافلة بالذاهبين إلى السكون، وتعلق بها ثم اذهب إلى صمتك. ليس قلبي هذا الذي يمشي على حافة النهر، إنه رجل مسن يحمل قوت أرانب عمياء تعيش في جحر بأطراف الغابة. إنه ذلك المسن باحثا عنها خلف باب أغلق منذ سنين، يخفق بشدة كلما هوت عليه ريح. إنه القوت المتناثر في الوحل في انتظار أرانب عمياء وجائعة. ليس قلبي، لكنه شحقة الروح في صرير الباب الموصد. وأنت تسافر، خذ معك طعم القهوة، خذ معك طعم القهوة، ملامح طفولتك وألوان الذكريات الكثيرة لعلها تنبت هناك بعيدا. ثم اترك كل شيء قبل أن تعبر الحدود واخرج عاريا، فإذا لم تستطع الوصول إلى وجهتك فابحث عن غابة موحشة يتصاعد منها الدخان. هناك ستجد قلبك متربصا بك مثل ثعلب، فلا تكترث، دعه يقفز عليك ويفترسك كما لو كنت قطعة من الجبن قديمة وشهية. شكراً.